الاسواق. اهلا اعزائي الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الحملة ديال صناع التفاهة، فغادي توجه الانظار لهذا السيد هذا واللي هو تينبح، كيربط راسو بسلسلة مع واحد الشرجم وكيصور راسو وهو كينبح وهو كياكل لحم خضر الى اخره. هاد التصرفات هذه صراحة تصرفات اللي هي صادمه، كتصدمك ملي كتشوف راجل وفي دارو وكاينين وليداتو وداكشي وكاينه مراتو وهو كيدير هاد التصرف هذا. اذا فغتنوض الجمعية برئاسة سميرة بقالي وغادي تقول بانه راه حتى هذا تا هو ضمن اللائحة، يعني ما كيخصوش يدير هادشي هذا، يعني كيخص توضع به شكاية. كيدير راسو كلب. اذا فهاد السيد هذا خاف على راسو وهو يحبس داكشي كامل. سمحوا لي الخوت، سمحوا لي بزاف. هنا كيبقى التساؤل، راجل يعني عنده وليدات وعنده عائلة، كاري واحد البيت، عايشين واحد العيشة يرثى لها، فما لقاش كيفاش يدير. هو تيقول بغى يسمع صوته. كيفاش؟ قال لك انا على المنصة ديال تيك توك، قال لك تنشوف الناس كيف كانوا وكيف ولاو. منين كتشوف وحده هاق كتولي بالديور وبالطوموبيلات وكتولي في معروضة ما نعرف كاع فين و les événements والحالة، تتشوف وحدين اخرين ما كاين غير السبوعه وما كاين سميتو كيشريو تا هما الديور والطوموبيلات. يعني بنادم ترفاح من هاد التيك توك. كاين اللي كيقول لك راه تيصور مثلا واحد 3 المليون في الليلة او 10 المليون في الليلة او 7 المليون في الليلة. الراجل قال ربما هاد التيك توك هذا هو اللي غادي يحل ليا المشكل. دار تيك توك عادي ما كاينش اللي داها فيه، donc جاتو هاد الفكرة هادي انه يربط راسو ويدير راسو كلب ويشوف ربما الناس غادي تتفاعل مع الفيديوهات ديالو، غتكون المشاهدات والناس ربما يحن شي واحد فيه. المحتوى ديالي اللي درت دابا انا عامي يعني 3 سنين وانا في التيك توك، ولكن ما كاين والو. الناس تنشوف انا الدعم مثلا عند الناس، نشوف شي الناس درت الناس للحاج، درت الناس شريتهم ديار، شريتهم كذا. انا ملي ما درت قلت غادي ندير هذاك المحتوى باش بغيت نوصل صوتي، باش نمشي بعيد، باش نوصل لعند هذوك الناس باش يشوفوا فيا. ولكن ملي لحقت عند هذوك الناس كنصيب الناس كاملة قلوب حجر. هذا هو اللي ركبوا لي تجارة البشر، بغاو يركبوا لي عصابة، بغاو يركبوا لي بان عندك يصور، ولكن قال لك ما كاينش، كاين غير قلوب الحجر. بكل صراحة غنكون واضحة معاكم، انا من نهار شفت هذا الراجل هذا بكل صراحة بقى فيا. علاش بقى فيا؟ لاننا خصنا نشوفوا العمق ديال المشكل، ما نشوفوش الظاهر. كاين اللي تيقول لك لا راه الانسان كرامته وهذا، راه شي مرة ديك الكرامة ما كتبقاش تبان لك قدام عينيك، شي مرة بكثرة الفقر. علاش؟ قال لك قبح الله الفقر، كاد الفقر ان يكون كفرا. راه يقدر الفقر يرجع بنادم كافر، ماشي غير انه يبقى في دينه ويبقى على دينه ويغير من تصرفاته لعل وعسى. واش فهمتوني اش بغيت نقول؟ اذا فهاد السيد هذا انا صراحة كنلمس ليه العذر. لكن عندنا كثرة الفقر. الوليد عندي 5 5 دريال. وشحال كاري هنايا؟ 14000 ريال باش كاري هاد البيت. انا 3 سنين انا باش ريبت وما خلصتش وبقيت في الكرا، انا كاري في هذا ما لقيت باش نخلص الكرا، ما بقيت ما ناكل، انا مريض نيت عندي البروستات. كاري ب 14000 ريال يعني 700 درهم، بيت مخشيين فيه كاملين، عنده 5 الوليدات وهو والمراة ومخشيين في بيت. الله يحسن العون. هاد الجمعيات هادو انا كنتمنى منين يشوفوا حاله بحال هادي، حاله بحال هادي، ما هو راجل تيرقص، ما هو راجل كيبين شي يعني كيدير شي تصرفات اللي هي يعني تتمس بهاد الشباب، هي كتمس بالكرامه ديال الانسان. اي نعم. اذا كيخصنا نشوفوا من حال هذا الراجل. كنتمنى انه هاد الجمعيات يلتفتوا لحاله بحال هادي، جمعيات حقوق الانسان، ولو غير يشوفوا des ناس محسنين يعطيوه باش يقدر يكري واحد الدويره اللي يعني ترجع ليه الكرامة ديالو، كرامة وليداته ومراته، ويوصلوه لبر الامان باش هو يرتاح. راجل قال لك انا مريض. وانا ما بقيتش قادر على الخدمه، وراه تيبان ما قادش مسكين يخدم، الله يحسن العوان. وماشي بحال ادم بن شقرون مثلا، ادم بن شقرون باقي المستقبل كامل قدامه، باقي صغير، ممكن يمشي يدير واحد la formation، يمشي يخدم ويجيبها من عرق جبينه ويجيبها حلال. مو كذلك قالت لك المرحوم خلى لينا، ايوا خلالك وكل شيء، وقالت لك عندها ال diamant وعندها ما نعرف شنو، وفي اخر المطاف خارجين تيطلبوا على تيك توك وعندهم الدعم، وعندهم دعم اللي هو كبير، حتى ولاو كيتساراو في الرونج. وهذا الراجل دار هذا المحتوى هذا ظن بانه غيوصل صوته، يعني هذيك راها صرخه اللي هي قوية بزاف، ورسالة اللي هي قوية بزاف، كتبين بانه شوفوا لاي حد انا كنعيش واحد العيشة اللي هي دون المستوى، كنعيش عيشه اللي هي قبيحة بزاف انا ووليداتي، وبغيت التغيير. ما لقاش كيفاش يدير، ما لقاش شنو يمشي يدير، يمشي يطلب، لقى داك الحل ديال تيك توك، قالت انا غندير بحال الاخرين شي طريقه، جاتو الفكرة. اذا فكنتمناو انه جمعيات تدخل على الخط ويوقفوا مع هذا السيد هذا، ونشوفوه مرة اخرى يخرج ويشكر هاد الناس هادو، ونعرفوا بانه الحالة ديالو تغيرات من هاد الحالة هذه اللي كان عايش فيها الحالة اللي هي احسن، ويعيش مع وليداته بخير وعلى خير في واحد الدويره اللي هي كتضمن الكرامة ديالو وكرامة وليداته. راه ما يمكنش غير نجيو نحكموا على الشخص، خاصنا نعرفوا المصدر ديال الداء، خاصنا نعرفوا السبب اللي وصلوا لداكشي، حيت ما يمكنش انسان يكون بخير وعلى خير حتى يخرج يولي بحال الكلب. كيقول لك انا عايش بحال الكلب، كلب كيمشي كيقلب على فين ياكل، واحد يلوح لي هادي واحد، راه هذه هي الرسالة. فكنتمناو انه يلقى تعاطف، علما انه هو قال لك كاين غير قلوب الحجر. اذا كنتمناو ان الناس يطريتوا شوية وما تبقاش ديك، لان ديك الانتقادات وديك الميساجات والرسائل اللي تيكتبوه في التعليقات راه هي كتوصل. ضروري انه وليداتو غيقراو داكشي وغيشوفوا داكشي وغيتالموا بزاف، واكيد انهم تيتالموا، اكيد انهم ما راضيينش بالوضع، وهذا الشيء هذا هو اللي تيخلي الوليدات يا اما تيخرجوا للطريق حيت باغيين حتى هما باغيين يعيشوا مزيان، من حقهم يعيشوا مزيان، من حقهم حتى هما يلبسوا مزيان، من حقهم يسكنوا مزيان، من حقهم ياكلوا مزيان. ولكن ملي ما كتلقاش هادشي يقدر يخرج لك شي واحد في وليداتك عويج يقول لك علاش حنا هكا، غيخرج غادي يمشي يسرق ولا غادي يمشي يدير شي مصيبة كحلة باش يضمن يعني لقمة العيش ويكون بخير وعلى خير. وكاين اللي غادي يقدر يقرا ويكافح رغم داكشي كامل باش انه يغير الوضع، ولكن من هنا لتما راه خصو وقت اللي هو طويل. اذا لذلك تنتمناو انه الناس توقف مع هذا الراجل هذا ويحاولوا يلطفوا من حاله، يلطفوا من حاله. قالوا بانه من الصخيرات، انا ما عرفتوش فين كاين، ما عندي لا نمره ديالو لا والو. اللي عنده الرقم ديالو واللي عنده العنوان ديالو يخليه ليا الله يخليكم في التعاليق. وكنشكركم بزاف وكنتمنى انكم تخليو تعاليق زوينة باش ما نجرحوش هذا الراجل هذا مسكين. Voilà.